السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اثاث ثقه. اليوم جبنا لكم صالون لندن اللي صار عليه طلبيات بزاف وحبوا يشوفوه في الفيديو. عندكم فيديو spécial ليكم. هاو لندن خوتي، درنا له الجهة ديال اليسرى ال matelas تاعو 90، والجهة اليمنى درنا 65. ثاني toujours ال matelas تاعو مخدومة بال T 30، les pieds مخدومين بالاد، وال antitache تاعو خرج حاجة من نوع الرفيع. وخاوتي يضربوا عليه لمحه وعطونا رايكم. وخاوتي خواتاتي فيه قاعدة مريحه الله يبارك. وخاوتي واش نقول لكم، فيه banquette تديبلاصا. السعر تاعو درناه ب 10 ملايين و800 برك. خاوتي واش نقول لكم، toujours عن اثاث ثقة كاين جديد، وحنا كل يوم ان شاء الله ندير لكم chambre وصالون toujours في قناة اثاث ثقة. واش نقول لكم خاوتي، تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا رانا بالخدمة. سلام.